ملعب قابس مادام وصل finale معناها عنده ما. اما بصراحة زاد نحن عندنا ما نقولوا في رواحنا، ربحنا الاهلي، ربحنا الرجاء، ربحنا ال Club، ربحنا الترجي، donc ما عندنا نخافوا من حد، نحترموه صحيح، اما بقدرة ربي اليوم 6-0، 7-0 مضمونين ان شاء الله. كيف كيف. ان شاء الله خويا، احنا كان خلونا ناخذ نلعبوا على ارواحنا، ما تقف قدامنا حتى équipe ان شاء الله، قدره الله ان شاء الله. بالله message للجامعة وللرابطه، معناها كان تحبوا معناها تلعبونا كل يوم ماتش، كل نهارين ماتش، كل 3 ايام match، l'Étoile عندها معناها effectif كبير، كيما تحب نلعبوا كيما تحبوا معناها، وال coupe ثاني نهديو لوديع الجريء. جمهور l'Étoile اليوم انت كيفهم؟ يعني متفائل، وان شاء الله بغدادي يماركي اليوم ويفرحنا ان شاء الله. العباد تحكي 4-0، 6-0، قابس لا ترشح. نوصلوا ان شاء الله نوصلوا، احنا ربحنا جرجيس بعد من المالي، ربحنا جرجيس 4 حتى 6 7، عندنا attaque باهي. 3-0 خذها من بعد تراها عند سمير بوعبيد. ال coupe هذايا باش يروح لسوسه، السوسه اليوم السوسه. match coupe، الناس الكل كاين فرد مستوى، فرد اللي عنده chance واللي عنده واللي حاضر خير. بالطبيعة النجم الرياضي الساحلي حاضر خير من الملعب القابسي، كاس افريقيا ومتاع كاس ال coupe وبتاع، معناها نجم نقول الوقت الحاضر l'Étoile تمشي شوية للربح. l'Étoile حاضره، الاولاد الكل في forme. ال match غلط ما 3 متاع العشية، سواء l'Étoile او الملعب القابسي، رابحين مهما كان. باش تتفرج وتعيش ماتش كبير وتقول بعد سنين اللي انت كنت حاضر نهارتها في استاد، لازم زوج جمعيات كبار. فريق الملعب القابسي بالحق لازم جمهوره يفتخر اللي عنده فريق كي هكاك ودافع على حظوظه لاخر لحظة. هذا ال finale في العالم الكل مسابقة. فريق حاضر، فريق ممتاز جدا الملعب القابسي، مراد العقبي حضر فريقه كما يلزم. والصيدة ما بطلتش برشا في ماتش نهار السبت باش تعلن عن قيمتها الصحيحة. 3 دقائق لعب، هشام السيفي ماركي الأول. و4 دراج من بعد. احمد حسني مركز الثاني، وجمهور السطيده والمتعاطفين معاه بداوا يحلموا ويمنيوا في النفس بسيناريو مشابه للي صار في نهائي عام 2001 بين l'Étoile وحمام الأنف، خاصة والالوان كانت هي بيدها، استاد هو بيدو، والمرمى اللي تسجلت فيه الاهداف زاد هو نفسه. فرد ظروف، مقابلات مستلزلة هكاك، اثروا علينا ماتش مالي وماتش جرجيس بالصفر. الحمد لله، نشكر الملاعبيه خاطر ظهر اللي عندهم caractère كبير à part الامكانيات الفنيه. l'Étoile في نسختها بتاع 2015 ما تعرفش المستحيل، و4 دقائق برك كانوا كافيين باش يعدلوا الكفة ويرجعوا الجمعية في الطرح. برافو ليه نديم، parade كبير عملها، والله ما فهمتش منين جبدها الكور، mais الحمد لله الاولاد كملوها، معناها كملها بغداد، رجعتنا في الطرح 2-2. deuxième mi-temps النجم رجع اكثر اصرار، وحتى بونتو بقير في الدقيقة 59 ما وقفش الماكينة الحمراء وهدافها بونجاح اللي بزوز بونتو اخرين اهدى l'Étoile كاسها العاشر. اللي صار بعض التغييرات التكتيكيه هامة في المباراة وجزئيات عندها قيمة خلت une métamorphose au niveau de l'équipe، وتمكن الفريق non seulement من اخذ سيطرة اللعب لكن تسجيل زوز اهداف كامله، واحد بشكل جماعي والثاني عن طريق كره ثابته. رجعنا في المباراة، يعني فما قوة على مستوى الشخصية خلت الفريق يرجع من بعيد.